عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم في فيديو جديد على قيس هوريكين. واليوم حبيت نعمل Q&A بما ان لينا برشا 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 وقت ما عملناش Q&A. ظهرلي من اللي عملت 2K subscribers. السؤال الأول مع نهى، your ambitions. طموحاتي في الدنيا برشا، معناتها في كل مجال عندي طموحات. في اليوتيوب عندي طموحات معينة، في القراية عندي طموحات معينة. الهدف تاعي يمكن في اليوتيوب نوصل نهار من نهارات 100,000 subscribers، نوصل الفلوس اللي نجيبها من حاجة نحب أنا نعملها في حياتي. I don't know. جد غريب، طموحك من اليوتيوب، هدف حياتك توصل نهار تسيب اليوتيوب. déjà جاوبت معناتها نفس السؤال ده تعاود مرتين، وتوصل نهار تسيب اليوتيوب. ما نتصورش روحي نوصل نهار نسيب اليوتيوب، ما ظهرليش، خاطر حاولت قبل نسيب اليوتيوب. معناتها انا بديت من 2012 يوتيوب، وكل مرة نعمل chaîne ومرة مفسخ مرة مبطل، وديما نلقى روحي راجع، معناتها ندور ندور ونرجع لليوتيوب. فما ظهر لي كان نهار باش نجم نسيب اليوتيوب. اللي بعد ما نجمتش نقرا الاسم بالكدا، شيماء يمكن شيماء تبقى شيماء او اعلم يعني. هاي شفت الفيديو اللي في story نتاعك على Q&A، وحبيت نسالك كان صارت لك حاجة تخوف قبل وانت خفت منها على الاخر وكانت تحب احكيها لنا في الفيديو. اي صارت لي حكاية تخوف قبل وخفت منها، اي بالطبيعة معناتها حكاية تخوف صارت لي انا كي باش نخاف منها، ونحكيها في فيديو. اي يمكن ياسر باش نحكيها في فيديو من الفيديوهات الجايين، يمكن كيف نعمل فيديو اخر على حكاية خوف ندخل حكايتي معناتها مع حكاية الاخرين اذا حسيتها intéressante كيما الاخرين يعني. يا اف بن عثمان، وقتي خممت باش تعمل اول فيديو في اليوتيوب. خممت باش نعمل اول فيديو في اليوتيوب في 2012، و في 2012 عملت اول فيديو عندي في اليوتيوب، اما حتى كتاب عليه مش باش تلقوه خاطر ال chaîne القديمة ما عادش. آية بن ابراهيم، شبيك ياسر cute by the way، تركح لي خويا نفدلك وصحيت good job. بس تعدوا. سؤال رمضانك مبروك، وسؤالي ليك هو كيفاش جاتك شجاعة باش تعمل chaîne، وشنو أول موضوع أول فيديو من وقتها بديت تنجح اجتان؟ من عند زينب على فكرة. حسب نفس الأسئلة قاعدين يعاودوا يجوني نفس الوقت، معناتها جاوبتهم déjà الأسئلة نتاعك. ووقتاش بديت ننجح حسيت بروحي معناتها بالرسمي بديت نطلع وبديت نحس اني نعمل في حاجة اللي أنا نحبها. وقت اللي هبطت الفيديو نتاع محليك هذيك أكل ندور على الناس كلهم نقول لهم انتم أحلى حاجة لقيتها اليوم، وشفت ال réaction نتاعهم. الفيديو ذاك كانت نجم تقولوا أول فيديو عملته معناتها وأنا حاب نعمله، خاطر قبل الفيديو ذاك حبيت juste نعمل فيديوهات اللي حسيتهم باش نعمل فيديوهات وبرا. اما الفيديو ذاك بالرسمي عملت فيديوهات وعملت fan base باهية، ومن وقتها وانا نعمل في الفيديوهات اللي نحب عليهم، يعني ما عادش نحاول نتبع ناس اخرين شنو يعملوا. وميمة عكرمي، احسن YouTuber عندك في تونس؟ نكره السؤال هذا. صحيح ما نتبعش برشا يوتيوب تونسي، اما فما ديما كعبات YouTubers هكا ديما نتبع فيهم. ما نعرفش شكون احسن واحد نتبع، من تراكو، الكاميرامان، بيكي، دلمار، امان، اورسي جي، مكي. كل مرة بتجي période في حياتي نتغرم بيوتيوب YouTubers ونبقى نتبع فيهم برشا، ف I don't know. هكا نكون وصلنا لاخر الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا like، subscribe لل chaîne، خاطرني في شهر رمضان كامل شنو اللي نعمل فيديو كل يوم. ف subscribe باش ما يفوتكش حتى فيديو، وما تنسوش باش تعملوا هكا جرس تاع notification هذاك ترسوا عليه باش تجيكم notification كل ما نهبط فيديو جديد. وزيد اذا تحبوا تنجموا تتابعوني على انستغرام قيس هوريكين كيف ما مكتوبة لهنا. ديما نعمل live غاديكا، واي حكاية جديدة نهبطها في story غاديكا ونحكي معاكم وكل شيء. يعني بعد اليوتيوب يجي الانستغرام، فاذا تحبوا تتابعوني على الانستغرام يا نحبكم برشا، ونشوفكم ان شاء الله غدوه في فيديو جديد. bye. ابراهيم سوسي، اكثر حاجة تحبها بخلاف انا؟ نعرف بخلافك انت ابراهيم، انتم subscribers تاع ال chaîne وال followers تاع الانستغرام. بالرسمي احسن حاجة صارت لي في حياتي.